والله العظيم بره. خلص شويه صغيره قوي وعندي استاذ عاطف عشان برضه معدي ايه وصار رايتها في العالي وجاء بالي زغدني وقال لي حييها ونبرة صوتي مفتوحة وانا مجروحة جوايا احاسيسي. مش علينا اللعبة دي. طب من اول بقى يا ستي قول غيرها الاول بقى. من المستحيل لو دست ديل الحية ممكن تتقتل، والمستحيل انك تعيش معوج تميل وتعوز حياتنا تتعدل، وبينقتل حبل الاله بسهولة جدا مننا، مع ان في كتاب ربنا قايل لنا عدوا لهم، واحنا فهمنا نقول غلط ونعد بس بقصده. ادمنا سم الارصده ولسه برضه بننقرص من حي راسها في الشمال، في الاقصى بيضها بتفقسه، والفرخ سارح في الجنوب مش راح يفيد لو حد منا يدهسه، والسكه حوالينا اتنصب، والحيه في ايدين العبان قرصان، ولكن العبان محطوط عليه الجمجمه والعظمتين، ده اكيد واخدها من شهيد من صبر او يمكن جنين، بس الجديد معظمنا راحوا اتفرجوا، قلعوا العقال اتفرنجوا على بعض، قاموا اتجرأوا واتفرقوا، وبقينا عود جوانا حزمة أسئلة ومفيش جواب غير اضطراب بنعيشه غصب عننا. مين مننا ما سألش نفسه الألف ليه؟ عارفين ده ليه؟ مكتوب على كل الوشوش يو اس ايه. هتقول لي ايه؟ ما السما عندي بينطرش وبينكرش عندي النفس لما عينيا بتلمحك بتحط ايدك في الجراب ترمي في حناش وتقول لنا يا جلا يا جلا، واحنا لا حول ولا حتى هنجيب له الولا اللي بعصايته يغلبه وتلقوا في اللي بيحدفه وبيغلبه. ما والله عصر الانبياء واحنا بذكاء الاغبياء صدقنا افك السامريه وسجدنا للعجل الذي صنعه بذهبنا ونفطنا، وحطوا في ميدان الرشيد انذار لنا، واحنا بعجزنا وضعفنا مستنيين المعجزه. العفو ومعاه الجزا من ربنا، والرب قال ان تنصروه، واحنا ولا نصر ولا عاملين حساب الولوله يوم الحساب. والغاب شريعته بتنتصر وبينكسر عزم الولاد لما الشيوخ تمسح بجوخ وتبوس في ايد العبان. يا فجر بان واحرق خيوط الامتهان اللي احنا عشناه في عصرنا، من عصرنا استيسروا في ذلنا اللي انكتب نتجرعه زي الدواء، ولا فيش مضاد للاضطهاد ولا مصل يصلح للخجل اللي اتمسح بيه جلدنا. يا جدنا ارجع هنا، رجع لنا تاني الحياة اللي انعدم في قاموس لأمة مؤمنة. يا خير أمة أخرجت واستخرجت من أطلس العصر الغبي، بتهمش الضعف هباء، مع أننا كترة ولكن كالغثاء، فين الذكورة اللي تحبس أرضنا وتجيب ولد يخشى الإله؟ يا أمة للأسف موتى على قيد الحياة، اللي يتمين وتكون ريتنا كلنا مكتوب عليها بدمنا وإسلاما وإسلاما. شكرا، واحنا شرفنا بكم جدا النهارده والله، وانا سعيد جدا جدا بهذه الكوكبه الرائعه، واسمحوا لي اقدم مسك ختام هذه الندوه مع شاعرنا الكبير وصاحب منتدى عاطف الجندي الادبي الاستاذ الشاعر الكبير عاطف الجندي. حقيقة دائما أقف للشعر، ولكن اسمحوا لي لأني من يومين بالفعل ما نمتش، سأقول جالسا. حقيقة قبل ما أقول أنا سعيد بهذا اللقاء وهذا الاحتفال يوم الشعراء العرب، كان يوما رائعا حقيقة. قصيدة بعنوان ذاكرة للوفاء، وفاء إلى محمد الشاعر. للبحر ذاكرة وقلب نابض، للبحر ذاكرة وقلب نابض، وسفائن تشدو بألف قصيدة تقتات من موج الشعور. للبحر خارطة تسافر في وريد العمر، من ألف ابتداء الحب حتى بسمة الياء التي
نامت بحضن تحيتي للرمل للأصطاف في ماء ونور، فلك اخترار نوارسي ولك اشتعال قصائدي ولك المدى، فارسمه باللون الذي يفضي بحزنك بالسرور. قد قلت لي إن الحياة قصائد، فاختر لبوحك ما تريد له النشور. والشعر نافذة لبوح قاتل، والشعر نافذة لبوح قاتل، أو يبعث الأموات من صمت القبور. قد قلت لي لا تبتئس لو ضاع صوتك بين هزل الأدعياء، وكنت وحدك تمسك المصباح لليل العنيد، وتضمد الوطن الذي جرحوه باسم طوارئ التفتيش وتال اليراعة والوريد، وبأنني سأصادف النصاب والأفاك واللص الذي سرق ابتسام الفجر من ثغر الوليد. وحكيت لي وأنا الذي خدعوه باسم منارة الأقلام والعصر الذي يهب الهواء لمن يريد. كم جاءك الجهلاء واغتسلوا بعلمك، بعضهم جحد ابتسامك، بعضهم حفظ النشيد. قد قلت لي والطير مرتهن ببابك، ربما تجد البشارة ربما تجد الوعيد، فاحرص على جعل الحياة حديقة، وابدأ بنفسك وابذر الآمال في حقل جديد. قد قلت لي يا بحر والقرصان يأخذ كل شيء عنوة، فهل انتسابك لزرقاق الماء شيء واقع، أم أنها الأحلام تفضي للبعيد؟ فلقد جعلتك بؤبؤا للعين، قدست الوصايا واختزلت سنين حزن كي أرى الأوطان في أيام عيد. لكنني قد عدت أبحث عن رباط محبة لأضمد الأفكار من جشع ابن علقمة كي يعود التاج يهفو للرشيد. يا بحر هل تجد الحياة كما تريد؟ هل هذه مصر التي كم عشت تحلم باخضرار صباحها وتلألؤ الأضواء في فستانها، وحلمت بالوطن السعيد؟ ماذا تبقى من ملابسها الجميلة واستدارة وجهها وحديثها المنساب من شلال طهر والصفاء ضميرها؟ ماذا تبقى من فتون جمالها؟ باعوا ضفائرها وحلوا في المساء إزارها. قد أصبح الوطن المعلب في زجاجات وأكياس وحفنة أغنيات، يشتهي حرية ويتوق في شوق الصبابة للعتاق الفكري مع رفع الحماية عن عصابات البنوك وعن وراثة حكمنا. يا بحر مثلي قد يموت بأسره، لو تعلم الأشجار أن بقاءها رهن لرغبة قيصر، ما اخضر عود بهائها أو طار عصفور بحضن سمائها. علمتني قول الحقيقة عارية، فأقول لا للعابرين على بكارة حلمنا، وأقول لا للسارقين حدودنا، وأقول لا في وجه من قالوا بأن الذئب يصلح أن يؤم الماشية. يا بحر من وجع إلى وجع أعود، فدع صفاءك يشتهي روح المريد. أعود أقرأ ما كتبت بيود شعرك في خلايا بسمتي، وأسائل الصياد عن جزر تعانق عاشقيها، وافترش منديل سحرك كي تباغتني المريحة في حديقة عمرنا. ولك ارتعاشة قلبي المسبوحة بين قافية وقيصر، ولك السلام متى ولدت على البسيطة شاعرا، ولك السلام إذا اكتأبت لأجلنا وإذا ابتسمت لأجلنا، ومتى تقول إذا أردت لأجلنا.
وإذا ابتغيت الصمت تسلم من جنون الفكر قديسا نبيا. ولك السلام إذا طلعت براعما أو صرت في الأكوان خبزا طازج الإصباح مبتسما طريا.